السلام عليكم المتتبعين المتتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هنا اليوم واحد العرضة ديال بنت خالتي شيماء، تحياتي في غيابها. دايرة عيد ميلاد لولدها ادم الصغيور، وجينا معروضين وتشوفوا الاجواء، تبعوا معايا. هذا ال dessert، مرحبا بكم في عيد ميلاد ديال ادم. نعيمة. عيد ميلاد ديال ادم ولد بنت خالتي شيماء، وهذه هناء المزيونه كترحب بينا. شكرا الحبيبة ديالي. هانتوما شوفوا هذا بالسوشي، تبارك الله هادشي غزال. شوفوا معانا هذه الطارطه، شوفوا تبارك الله هادشي غزال. شوفوا الطارطه، هانتوما الحليوات. يلا نمشي ونتفاهم. شوفوا تبارك الله هذه الطارطه. الوليد يلاه عنده 4 سنين، الاسم ديالو ادم. هذه سكينة كترحب بالناس، هانتوما شوفوا اختي عطاوها الحلوة في كتجمع. هذا ماشي حلوة، بريوات. البريوات زيد اخوتي، فين غديريهم؟ بحال اخوتي شوفوا اختي تتجمع في الحلوة، نشوف امك في يوتيوب. وعندك انت الاولى غتوصل، كنوصل انت الاولى تبداي بهاد الحلوة. هانتوما اخوتي الحلوة ديالنا اللي عطاونا في الطبيخ ديالنا ما قدرناش ناكلوها، قلنا نجمعوها نديوها معنا. حيتاش ما قدرناش ناكلوها، حيتاش كاين العشاء داكشي الحلوة après. ايوا عاودي لي شوية احساسك على العيد ميلادي. قولي قولي قولي. بلاتي راه interview عند سكوت. اه زيد والله يومك هكا غنحطك، يا زيدي. اويلي نزلني على هاد الخضر. يلا زيدي قولي كيفاش احساسك في عيد ميلادي. ايوا شنو اخر اش كتقولي في الغياب؟ ديما. اش كتقولي لولد اختك العيد ميلاد شنو؟ شنو نقول لك؟ happy birthday. اييه. قبل 100 عام. اها. باش ما كيتمنى. اها. يا مروان الحياة السعيدة. أييه. ما تكونش حياته بحال حياته. انا من حياتك اخوتي. ما سعيداش. شوفوا الخوت ما تدوهاش عليها، حياتها ما شاء الله غزاله. عادي، صغيرة. مزيونة. باقي ما مزوجاش. واللي بغى يتزوج مرحبا به. هانتوما شتو باقي هذا، ما تجيش صحابكم حياتها ما عرف حياتها شنو. تبارك بغى الله. يتزوج مرحبا. قارية.